السلام عليكم متابعي قناة أمين الرسام. معكم أمين. اليوم سنرسم رسمة الطبيعة. أرجو أن تضغطوا لايك وتشتركوا بقناتي.
إذا أصدقائي، هذه هي رسمة الطبيعة. الآن سننتقل إلى التخطيط. اضغطوا لايك. الوقت يسرني شوي. إذا أصدقائي، هذه هي طريقة التخطيط. الآن سننتقل إلى التلوين. أرجو أن تضغطوا لايك.
أصدقائي، هذه رسمة الطبيعة. أرجو أن تشتركوا بالقناة وتضغطوا لايك. إلى اللقاء.